عسلامتكم البنات، شنحوالكم حبيباتي؟ شنو عاملين؟ متتبعاتي الجميلات؟ شنحوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير ونعمة، وان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن حال. هكا عاد مازلنا عنا توا جمعة في رمضان presque. ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالخير والخمير ان شاء الله. حبيت اليوم نودكم يا البنات ونعطيكم فكرة متاع دبارة. عملت دبارتي، هي عملت معاكم تشيش بالخضرة، وعملت فيه شوية طرفة شويبي، وعملت ترشي، وزاد فما اللي يسميهم مكحورية. حسيلو يا البنات تبعوني للاخر وان شاء الله يا ربي تستفيدوا. هيك اش نحبكم انتم تستفيدوا وتتبعوني. ما تنسيوش هيك ال j'aime وهيك ال commentaire وهيك الاعجاب وهيك الاشتراك، فعلوا هيك الجرس باش يوصلكم كل جديد. كيما لهنا يا البنات كيما شفتوا حطيت البصل وحطيت الطماطم وحطيت كالعادة، معناتها باش تفوح عادة عبارة soupe عادية. هيك هو فوحتها ورجلتها، وبعد عملت لها مرقتها وخليتها تطيب، ومن بعد قطعت لها الخضرة، عملت سلق ومعدنوس وكلافص، حصيلو خضرة باهية ماكلة الخضرة راهو بالحق. هيك هو لهنا زيد نقطع في السفناريا. حصيلو يا البنات ماكلة الخضرة باهية، فما اللي ما ياكلهاش. هكا هو لهنا زيد غسلت السفناريا والبطاطا وقصيتهم روندالات وخليتهم يتصنتوا باش نطيب بيهم، باش نعمل بيهم سلطة مكحورية. هو كل واحد اش يعمل، انا باش نعمل الترشي، احنا نسميوها في صفاقس ترشي، وفما اللي يقولوا مكحورية. حصيلو لهنا عملت خليت السفناريا والبطاطا يتصمتوا، ولهنا جيت باش نعمل الصوص نتاعها. لهنا كيما قاعدين تشوفوا حطيت طريف بصل معاها شوية زيت وطريف طماطم، فوحتهم بالفلفل الأحمر وبالتابل وكروية وبالكركم، ومش نحط فلفل أكحل بالطبيعة، و bien sûr من ملح زادة ما يخيبش على طعام هكايا بالطبيعة يبنن. ياك هو خليتها تغلي والكل، وكا هو اللي تتجنس معناتها تولينا صوص خاثرة. هكا ان شاء الله يا البنات يعجبكم المنيو متاع اليوم. تبعوني للاخر وتو تشوفوا كيفاش باش نعمل. مرقتها شوية ومش نخليها تغلي لين تولي تبقبق، لين تولي تقعد هكا تبقبق. هكا هو لهنا الخضرة متاعنا، التشيش متاعنا قاعد يغلي، مازلت ما رشيتش، اما الخضرة متاعنا قاعدة تغلي كيما قاعدين تراو. حصيلو التشيش جانا روعة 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 بالحق. تشيش بالخضرة بالرسمي جا فاوح من غير مبالغة ومن غير حتى شيء. وزدت رميت فيه طرف الشويبي، زاد بننا بنة على بنة. هيك هو لهنا باش نحط التشيش متاعنا شربة فريك. هيك هو باش نحرك على خاطر باش ما تشدلنيش بالطبيعة كيما تعرفوا يا البنات. هيك هو ولهنا طابلنا هيك اللي سمطوا السفناريا والبطاطا اللي سمطهم طابتلنا. توا باش نصفيهم ونحطهم في الاجوار متاعنا وباش نرحيهم كيما قاعدين تراو، باش نرحيهم وكل واحد كيفاش يعملها. احنا الترشي هكا نعملوه وكل واحد كيفاش. الأول مرة قلت خليني نعمل هكا ال quantité، ومن بعد زدت قلت خليني نعملها الكل وطري في ساعة الترحالي، مش هيك. هو حصيلو اليوم ماكلتنا الكلها صحية، ماكلتنا كلها خضرة. الخضرة باهية راهي بالحق. هيك هو لهنا رحيتها والكل. وتوا باش نحطها في الكسرونة كما قاعدين تراو هكايا. الحق الهشوار الرحمة، الهشوار والله ننصحكم بها. واللي ما عندوش ديما نقول ما يحيرش، يعمل حتى بالفرشيطة هكايا، ويعمل بالفرشيطة خاصة كي يبداو طيبين بالقدا السفرنيريا والبطاطا، يعمل بالزبدة مش بالزبدة. شبيه أنا صايمة. يعملها بالفرشيطة. هيك هو. أو لهنا حطيت لها الصوص متاعنا اللي طيبتها. حصيلو كي جات نيجيريا شوية، نخليوها على الغاز اللي تبقبق هكايا تشرب شوية. هنا وكان جات نيجيريا شوية نزيد نحطها فوق النار تزيد تبقبق شوية، تنشف شوية معناتها. أنا حطينا الهريسة العربي الهروس، زيد يبننها ويفوحها. حصيلو جربوها يا البنات، نحبكم كان تستفادوا منها، نحب اللي نقدم فيه تستفادوا منه. وما تنسونيش ندلل عليكم، تفعلوا هيك الجرس وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. لهنا كما قاعدين تراو قعدت نحط في الصحونة باش نزينهم، او كاريتشي كيفاش، كي خليتها على الغاز على نار هادية. ردوا بالكم عينكم عليها خاطر هي باش تولي تبقبق déjà، ردوا بالكم تتحرق لكم. هيك اوكي شربت. هيك هو لهنا باش نزين الصحونة متاعنا. ويكونوا حاضرين ان شاء الله. حطيت التن، وصمت، كعبتين عظم، قصيتهم رندالات رندالات قديمات، قصيت واحدة قصيتها رندالات والأخرى قصيتها طريفات. هكا باش نحط الزيتون. حسيلو جات بنة وروعة، جربوها يا البنات وادعيوا لي بالخير، نحب كان دعوة الخير. ولهنا طاولتنا حضرت، طاولة بسيطة جدا أما هي غنية بالفيتامينات. وهذا الترشي متاعنا حضر، عملنا دردورة، عملت دقلة حشيتها بالريكوتا، وهيك التشيش متاعنا اللي بالخضرة، وشيء طيبة.